خرت من على الناقة ودبعتها خوات حسن تتعثر وتنادي يا خويا حسين قبرك وين يا خويا حسين قبرك وين جيتك باليتامى اقعد تلقانا يا نور العين تراني من السهر يا حسين ما تشوف الدرب عيني هنا يا بقبر حسين هنا يا النازلين هنا انا اعطيك شوف يا اسمع تدريبه يا خويا اقعد يا خويا اقعد احكي لك عن احوالي بهالسفره اسمع يا حج اسمع مشينا على الهز الحسن يا خويا ماشيه تنقشره لابن زياد بالكوفة وجنايسكم على الله وجنايسكم على الله وعلى شمالي يا خويا الروس منصوبة وعني لهنا يا النا قبر حسين مشوبين من الكوفة ودرب الشام قاسيته وانت بساعة التوقيع علي الحمل ذبيته قاسيت السارة بالليل والسجاد باريته وحيدا مكلفة بعيلة ولا لي من يراعيني هنا يا الناظرين هنا يا حسين اللوني هنا يا الناظرين يا حسين اللوني وصلنا الشام يا الشام ما ينحب طاريها يا ريت موسكنا بقبري ولا طبيت واديها يا خويا يقصر انساني على اهوالي شفت بيها لازم انزل لازم انزل وصلنا الشام يا الشام ما ينحمل طاريها يا ريت موسد بقبري ولا طبيت واديها يا خويا يكسر لساني عن اهوال شفت بيها تمنيتك عادل يا حسين وبلحدك واريني هنا نازلين هنا بقبر حسين دلوني هنا يا نازلين هنا بقبر حسين دلوني يلا بيت الدعاء أخويا والخراب شلون أوصف لك مصايبه يا خويا والخراب شلون وصف لك مصايبها مهدومة وغالي افراش نتوسد ترايبها وماتت فاطمة بيها
بيها ولا حد من قرايبها تقوم وحشم العباس يا خويا وتلقوني